بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده معاكم ام فرح حبايبي. النهارده هنعمل محشي ورق عنب ومحشي كرنب وشوربه لسان عصفور ولحمه مشويه. بصوا حبايبي، عشان توصل لكم كل فيديوهاتي وكل اكلاتي يا ريت تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناه وتعملوا لي لايك، وباذن الله توصلكم كل وصفاتي. ولو عجبتكم الاكله يا ريت تدعموني بلايك وشير، واي تعليقات ليكوا ليا تقولوها لي وانا هرد عليكم حبايبي. و... ويلا بينا نشوف هنعمل ايه ونحضر ايه ونشوف طريقة تحضيرنا ومقاديرنا ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. الاول يا حبايبي لصلصة المحشي هنجيب بصلة كبيرة اهي مبشورة، ونحط هنا نص كوباية زيت وعليها معلقة سمنة. البصلة اللي بيعوز يثبت بقى يحمرها زي ما هو عاوز. انا بحب اتبلها بس كده وانزل عليها بالطماطم بعد كده اهي يا حبايبي. تدبل بس، وبعدين احط التوابل معاها في الاخر. بصوا يا حبايبي، انا بالنسبه لي كده البصله حلوه دبلت اهي تمام. التوابل بتاعتي فلفل وملح ومكعب مرقه فرقاه وبهارات مشكله. اديها بس ريحه كده، ريحتها تطلع في البصله اهي. وبعدين ادي حاطه الطماطم، ادي بصوا الطماطم اهي يا حبايبي زي الفل. بصوا يا حبايبي اهو معاكم خطوه بخطوه اهو. يا ريت بقى ايه هنغطي عليها ونسيبها تتسبك يا حبايبي، ولما تتسبك وتخلص هوريكم بقى هنعمل ايه. بصوا يا حبايبي الصلصه اتسبكت اهي، وشايفين حتى لسه صوتها. بص بنزل بنص الخضره كده تمام، واسيبها ايه دقيقه كمان على نار هاديه خالص. الخضره دي تدبل كده، وبقيه الخضره بحطها لسه زي ما هي من غير ما احطها تاخد تشويحه كده. بحطها على الرز واقلب بقى في ده وهوريكم. بسم الله الرحمن الرحيم حبايبي، انا اهو الصلصه اتسبكت اهي، طلعت كتير كمان اهي. صلصه اتسبكت اخدت منها على قد كوبايتين رز اهو، قلبتها كلها في بعضها يا حبايبي اهي. وبقيه الخضره حطيتها خضره قدامكم اهي، ما حطيتهاش في الاكل اهو تمام اهو. بصوا يا حبايبي، انا هعمل كرنب وهعمل ورق عنب تمام. انا هوريكم الاول صباعين كرنب لاني هعمل كل حاجه لوحديها. بصوا يا حبايبي بسم الله الرحمن الرحيم، ادي الورقه اهي تمام، ادي الكرنب، ادي صبع اهو. انا هحط لكم هنا عشان يبان. وادي ورقه كرنب كمان اهي. بصوا يا حبايبي بسم الله اهو اهو، سهل جدا اهو، صبع ما فيهوش اي حاجه خالص. ادي كمان انا حطيت يا جماعه هنا، انا حطيت الزيت في الاول كله، فمش هحتاج احط، يعني مش هحتاج احط يلمع، هو كل كده زيته وسمنته في قلب. بص اهو يا حبايبي، اديني عملت معاكم صباعين كرنب. بصوا بقى ده الورق العنب تمام اهو اهو يا بنات اهو
اهو اهو اهو. ادي صباع ورق العنب اهو. هحطه هنا برضو كمان اهو عشان اوريكم كمان واحد، وهكمل انا بقية الكمية طبعا وهرجع لكم. بصوا حبايبي الورقة دي لقيتها كبيرة قوي فمش هينفع تبقى اتنين، هنجي عاملينها برضو هنتصرف، هنسيبها كده لا هنتصرف. اهي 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 اهي. ادي صباع المحشي اهو يا حبايبي. هكمل انا بقية الكمية وارجع لكم ان شاء الله. بصوا حبايبي انا خلصت المحشي اهو الحله، وعملتها ازاي؟ عملتها غطيت كده اهو، بغطيه من ورا. انا عامله الاتنين مع بعض يا حبايبي، انا عامله الكرنب تحت والورق العنب فوقيه. تمام يا حبايبي. هزودها بقى واسويها ونرجع. هعمل جنبها لحمه محمره. حبايب قلبي المحشي استوى وغرفته اهوت، واللحمه جنبي لحمه مشويه. انا كنت هسلقها بس انا عملتها مشويه عشان هي لقيتها ملبسه وحلوه. لو اتسلقت هتعمل دهن كتير. وعملت شوربه لسان عصفور جنب المحشي، ومحشي ورق عنب. وادي المحشي كرنب طلع اهوت قدامكم حبايبي. وادي اللحمه المشويه وهبقى اقول لكم طريقتها ايه، لو حابين ممكن اسيب لكم طريقتها في صندوق الوصف. يا رب اكلتي النهارده تكون عجبتكم حبايبي. نتقابل ان شاء الله مع اكله جديده ووصفه جديده مع مطبخ ام فرح. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.